محبي الأغنية القبائلية سيكون لهم موعد مع جديد الفنانة لصوتها وأدائها حبوا الكبير والصغير، واللي يجعلها تكون من الفنانات الأكثر طلبا في الأفراح والمناسبات الجزائرية. هي الفنانة نادية بارود اللي راح تطلع عليكم بكليب انتهت مؤخرا من تصويره، تعاون مع شركة الإنتاج سيروكو، وهذا العمل راح يكون بمناسبة الاحتفال بيناير.